السلام عليكم، مساء النور عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. ان شاء الله دخلنا arrivage جديد. Bon، نبداو منه من الطبسي هذا الموزايك. عاود دخلنا ودخلنا quantité، ان شاء الله فيه كاع les modèles، même سمتو نقطة تاع المرة اللي فاتت. عندنا quantité الله يبارك. نبداو منه بصح هذه المرات شغل السومه تبدل. المرة اللي فاتت بصح شنو هي نقصت؟ شو عندنا هذا les modèles الصغار. حنا المرة اللي فاتت بعنا 16000 كاع هذا على هذا، هذه المرة نقصت. كاين هذا الموديل وهذا الموديل، هادو راهم 13000، 13 13. عندنا الموديل هذا même هذا معاهم هذا، لا لا هذا deux modèles هكا 13000. عندنا هذا هكا 14000، 14000، 14000. وعندنا les modèles كبار 15000، هذا كبير هكا 15000، هذا 15000، هذا 14000، هذا 15000، وهذا هكا 15000، 15، هذا 15، 15000، هذا 15000، هذا نبيعو أقل من دراهمو، هذا 14000، 14000. وعندنا هذا الصلادي كبير كامل 35000، 35000، 35. عندنا البلارة هذه تمشي لنا حاجة دخلت اليوم 155000، وتاع الحطب هكا 185000. فاروق عندنا واحد ال porte-manger صغيرة دير 20000. هذيك الغرض وراي هذيك اللي فوقك. عندنا هذا دخلت 20000 برك، 20000. ها 20000، 20000. شغل نمرو غير السلعة اللي دخلت هي الساعة كاين آخر ربي الله يبارك. هذا راه عندنا منه ثاني كان la gamme تاعو كامل، ها هو. دخلنا les modèles تاع les chopes فيهم كاع les couleurs، فيه في ال jaune، فيه في ال vert، فيه في ال bleu، فيه كاع les couleurs. هذا 6 ب90000، تدي واحد 16000، تدي 6 ب90000، يفتح لك 15000 كي تدي 6 بالواحد 16000، 16000. كاين الموديل هذا وكاين الموديل هذا، غادي نشوف واحد داخل واحد فيه 6 les couleurs، بالواحد 16000، تدي 6 ب90000. الموديل هذا كان يدير 20000، 6 ب90000، يفتح لك 15000 الواحد. كيف كيف ها 6 ب90000. عندنا هذا الموديل، هذا الموديل، وهذا الموديل، وهذا الموديل. Bon بحال مخلطه شوية من installation. وهذا الموديل هذا les modèles. Bon طيب عندنا الموديل هذا فيه les couleurs، والموديل هذا ثاني فيه les couleurs، فيه 6 les couleurs الله اعلم، فيه 6 les couleurs، فيه ال bleu، فيه الروج. هذا 6 ب75000، 6 ب75000، بالواحد 13000، 6 ب75000. عندنا الموديل هذا ثاني، هذا والله ما على باليش سمتو سواس والله اعلم، واحد 14000، 15000 ما على باليش. كيف ثاني فيه les motifs بزاف، فيه في المارس البوينو، في كيت كات، فيه كاع les motifs، كاين هكا كاين هكا. عندنا الموديل هذا مازال فيه سمتو 20000، دخل دوكا ثاني، هذا شباب بزاف. عندنا هذا الموديل تاع الكوبال 20000، عندنا هذا تاع 3 ب50000. عندنا les modèles grands modèles هذو في الكبار، هذو 25000، عندنا ذاك 40000، هذو 24000، وريناه 24000. 15000 كي تدي 6 يعطي لك 15000 باطل. الرامكه هذه اللي كانت خلاص الجح صباح ساعة دخلت هنا 120000 الستة، ها 120000 الستة. هذه الكبيرة درناها 30000 الحبة، كانت 30000، 30000. Bon انا مع installation فوضى كبيرة راهي هنايا. المهم السلعة كاينة خير ربي الله يبارك ان شاء الله. واش كاين شي حاجة جبنا جديدة اليوم محمد؟ فكرنا. هذا الكاس اللي كاس. عندنا هذه l'assiette تشبه بزاف تاع الترك، هذه زوج ب65000، زوج ب65000، بالحبة 39000، زوج ب65000. ها تاع الترك باصافاش. البولي تاع سيديك مازال مصطاليتاش؟ مازال مصطاليناش. انا بديت نكسر الكاس هذا، عاوز دخلنا اليوم 115 115,000. دخلت واحد الترمو رخيص يا اميره. اش بيك عبد الله؟ واخويا 20000 راح يطلع يتقرا. دخلنا الموديل تاع الترمو هكا. 385,000. Inox هذه هي راهي 385. واحد الموديل tellement رخيصة وشابه، والله ما على بالي وين راه. ما tellement اللي كنت ما صاليتوهاش فالو. هات يا عمر حلي هذا حل. موديل حل حل. هذا. لحمة tellement هذه شفتها شابه بزاف. زجاجة rose لداخل. deux pièces 250,000، زوج 205، 245، deux pièces 245، فيها ال blanc فيها البيج وفيها ال noir، trois couleurs. deux pièces زوج حبات 245,000، فيها زجاجة rose لداخل. دخلنا البوريه تاع الزبدة، عندها شحال ما دخلتش. 60,000، 60,000. 60,000. Les modèles تاع الكاس passe à poche كاع تاع الشطر passe à poche. 70,000 الزوج تاعو صافي 70,000. الموديل هذا شوية كبير عليه ثاني 70,000. الزوج تاعو كاع صافي كاع première. شوف هذا شحال شباب الله يبارك 70,000. 70,000، 70,000 الستة. الشوب هذا اللي وريتو لداخل ها هو 20,000. دخلونا هذه تاع المكسرات والاخر 15,000 برك 15,000. كاين هكا في transparent 6000. كاين هذه في ال miel 20,000 20,000. كاين الموديل هذا وكاين الموديل الاخر تاع ال cœur تاع القلب موديل وسط عليه وهو التيار هذا. وين راح واحد هذوما حلوني حل شو وائل شد شد 100,000 100,000 برك ماشي 110 100,000 راهو 100,000 100,000. خانا الفنجان هذا جيب charbon لداخل، جيب charbon فوق البيرو. كاين هذا 6 قهوة كحلة 6 قهوة عليك في ال blanc. هذا الله اعلم 300,000، الله اعلم 300 290 ما على باليش exact. وكاين هذا دوك نوريه دوك نقول لك. عندنا هذا في l'authentique، هذا اللي فيه زيكا doré في ليتري doré، هذا 750,000. وكاين في ال simple تاعو لداخل 460,000. لا مزيت وحده وائل، مزيت وحده. هذا 290,000 وهذا 340,000 بال couleur 340 وفي ال simple 290,000. l'essentiel انا نصطلع اليوم مازال ما كملناش، غدوه ان شاء الله تكون السلعة مسطاليه كاملة نعاودو نديرو فيديو مسقم ان شاء الله. السلام عليكم.